بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في القناة تاعي Cuisine DZ Plus. ان شاء الله تكونوا مهنيين، تكونوا في احسن احوالكم يا رب، تكونوا بصحة جيدة. كما راكم تشوفوا اليوم الطبق تاع اليوم هو كغاتان بزاف هايل، بزاف بنين، والمقادير تاعو بزاف بسيطة، وكما يقولون مفرمج الله الله ويجي مشمخ من الداخل. دوك نبداو directement في طريقة التحضير. كما راكم تشوفوا هنا حطيت كمية تاع بطاطا تغلي، درت لها الملح، ملحتها، ما تغلوهاش بزاف، طيبوها نص طياب برك، انا شوية فات لي طياب. وهنا نجو نزيدو لها les épices، درت لها هنايا شوية كوري، شوية عكري، شوية فلفل كحل، شوية ملح، وزدت لها شوية كمون. وهنا الزيت، ديري لها الزيت وتخلطيها كامل كما كتشوفي هكا، تضربيها تخلطيها باش يدخلوا هذوك les épices كامل اللي تلبسوا كامل الحبات، توشيهم les épices هذوك. صدقوني هاد الطريقة تجي بزاف بنينه البطاطا بها هكا، باش نيفيتيو القليان، باش من الزيت بزاف et tout، نديرو هاد الطريقة وما تشدش اليد. En même temps حنا ثاني ما نحبوش نوقفوا مع القليان بزاف والمقله. هكا ديريها في البلاطو تاعك، دهنية بالزيت، ديريها في البلاطو، دخليها للكوشه، هي راهي دير في خدمتها وانتي خدمي حاجة واحدة اخرى. خليها هكايا تتحمر لك الله الله وتجي بزاف بنينه، surtout راهي فيها les épices. تحبي تزيدي لها سنة ثوم زيدي لها. هي راني درتها في الكوشة وجيت لهنا حطيت المقله تاعي، درت فيها شوية زيت، حكمت نص صدر تاع دجاج كما راكم تشوفوا كيفاش هو مقطع مورسوات صغار، des يعني مربعات صغيرة، ويكون الزيت سخون شوية باش ما يلصقلكش. شوفوا كيفاش كي يكون الزيت شوية بارد يبدا يلصق. هنا درت لها شوية فلفل كحل وشوية هنايا درت زنجبيل، وهنايا كوري ولا كركم كما تحبوا نتوما واش تحبوا les épices، شوية عكري وشوية كمون، يجي بزاف بنينه بالكمون، شوية برك ما تكثروش بزاف. نخلطو كامل هذاك، يعني ما تشدش بزاف الوقت، في وقفه يوجد لك هذا. هي راهي البطاطا طيب لداخل وانت راكي توجدي في هاد la farce تاعك. هنا درت مغرف صغيرة تاع tomate concentrée، طماطم مصبره، ونقلو هذيك الطوماطيش باش تجينا بنينه هذيك الطوماطيش، ما تبقاش هذيك الريحة تاع طوماطيش. هنا حكمت حبه بصل قطعتها كيف كيف كيما راكم تشوفوا مربعات صغيرة. جربوا هذا الكغاتان راهو رايح بزاف يعجبكم وبنين وبزاف هايل. درت البصل هذا نخلطو كامل مع هذاك باش يذبل لي شوية، ونزيد هنايا شوفوا راس تاع فلفل قطعته كيف كيف مرسوات صغار، ونزيدو نخلطوه نخلوه يزيد يطيب ويطلق البنه تاعو كيف كيف. وهنا درت الثوم، bien sûr الثوم لازم في هذه الوصفة، هو اللي راح يمد لها بنه كيف كيف مع هذوك les épices، مع هذوك راح يجي بنه عالمية. جربوه وعلى بالي بلي راح يعجبكم اكيد ان شاء الله باذن الله. هنا شوفوا نخلطوا كامل، جبت شوية كمية تاع الزيتون effilé هكايا، وديروا شوية ملح ما تكثروش. toujours نقول لكم كي ديروا الزيتون لازم تنقصوا في الملح، خاطر هذاك الزيتون راح يطلق لنا الملوحيه. نقلوهم شوية. وشوفوا جبت باطه تاع هذه صغيرة تاع la crème fraîche، راهي ماشي غالية بزاف، وقيله دير 10,000 برك. فرغوها، هي راح تمد لكم البنه. يعني تقدروا تبدلوها بحاجة واحدة اخرى، بالحليب والفارينه، surtout اللي يقول لك ما عندناش la crème fraîche، بصح صدقوني ماشي راح تجي بنينه كيما la crème fraîche. زدت لها شوية برك fromage râpé، اي fromage râpé عندكم، كيما تقدروا تعوضوا تزيدوا fromage blanc، fromage fondu تاع المثلثات هذاك. شوفوا البطاطا تاعنا راني جبتها بعد ما تحمرت، شوفي تجي ما تجيش كامل لاصقه وتجي بزاف هايلة ومحمره. انا même نوتيليزيها بزاف هاد الطريقة باش ما على جال القليان والزيت. وجبنا هذاك الخليط تاعنا فرغناه فوق هذاك البطاطا، شوفوا كيفاش يجي الله الله. تقدروا تزيدوا كما قلت لكم fromage blanc، راح يزيد لها ثاني كيف كيف البنه. ونستفوه كامل، نزيدوا له شوية رشه خفيفة تاع هذا الفرماج، يعني اضافه تقدروا تنحوها اختيارية، يعني تاع fromage râpé. نعاودو نرجعوها للفوق غير تتغاتينا من الفوق برك، هذا ما كان كلش طيب. شوفوا كيفاش جات محمر الله الله وعلى بالي بلي راح، شوفوا اللون تاعو وما يشدش الوقت. شوفوا كيفاش راني نحط لكم شوية morceau، يعني متشخشخ بالفرماج، مفرمج الله الله، ويجي شوفوا ما يجيش ناشف. هنايا راهو سخون، المكونات تاعو يبينوا بلي يجي بنين. شوفوا هذيك البطاطا طايبه في les épices وفي ال four وكلش، راح تجي بنه هايلة. شوفوا لداخل، حبيت نوري لكم كيفاش يجي. شوفوا، شفتوا كيفاش يجي طري، يجي مشمخ، ما يجيش كامل ناشف. هذا هو الطبق تاع اليوم، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. واذا جربتوه، bien sûr ماذا بكم ديروا لي j'aime la vidéo باش تطلع la vidéo ويشوفوها اكبر نسبه يعني ناس. والى فرصة اخرى وفيديو اخر، نقول لكم نخليكم في امان الله وحفظه، الى اللقاء.